Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello my dear students, Prep 1. Today we will study the third lesson in our algebraic term, adding and subtracting rational numbers. النهارده هنبدأ ناخد مع بعض الدرس الثالث adding and subtracting rational numbers. قبل ما نبدأ نتكلم على ال adding و subtracting rational numbers, we must revise the rule of adding. قاعدة الاشارات او الساينز بتاعتي في الادينج خدناها قبل كده في جريد 6، ولكن مع الاسف في ناس كتيرة قوي بيتلخبطوا فيها. في ناس كتيرة قوي بتعتمد على الكالكوليتر ان هي مجرد ما هتكتب النمبر بلس نمبر another number الريزلت هتطلع على طول على الكالكوليتر. عايزة اقول ان دي اكبر غلطة ممكن نعملها، لان ان شاء الله السنة دي هنبدأ ناخد الجبرا يعني ايه؟ يعني هنعمل بلس وماينس وتايمز وديفيجن وكل الكلام ده كله بس على السيمبلز الرموز. يعني هيكون عندي x y z، يعني ممكن يجي يقول لي x plus 2x اعملهم تايمز، هعمل divided multiply. يعني بمعنى ادق انا محتاجه الرول دي اكون فاهماها كويس قوي، لان وقت ما هيكون عندي سيمبلز لازم اطبق عليها بدماغي مش بالاله الحاسبه. فهنراجعها تاني مع بعض نفتكرها كده سريعا. الرول بتقول لي في الادينج لو انا عندي positive number plus positive number الريزلت برضو هتطلع معايا positive number. تمام. طب لو نيجاتيف نمبر بلس نيجاتيف نمبر، التو نمبرز اللي عايز اعملهم adding الاثنين نيجاتيف، the result will be negative number also. النتيجة برضو هتكون نيجاتيف نمبر. طيب لو انا عايز اعمل different signs يعني بلس وماينس وعايز اعمل لهم adding، في الحالة دي الانسر والله ممكن تطلع positive او نيجاتيف او زيرو. طيب ايه اللي بيحدد لي؟ هنشوف دلوقتي مع بعض ايه اللي بيحدد. تعالوا ناخد كده اكزامبل بسيط لكل واحد منهم جنبه نشرحه، وبعد كده ناخد اكزامبلز تانية. ناخد كده الاكزامبلز على simple numbers، ارقام بسيطة خالص علشان ما نتلخبطش. اول رول بتقول لي ان positive number plus positive numbers the result will be positive. For example 2 plus 6 is equal to 8. ليه؟ ال2 هنا بوزيتيف وال6 بوزيتيف، يبقى انا هعمل adding للنمبرز دي، يبقى 2 plus 6 is equal to 8. وطالما 2 بوزيتيف وال6 بوزيتيف الريزلت عندي هي كمان لازم تطلع بوزيتيف نمبر، يبقى الريزلت كمان لازم تطلع بوزيتيف نمبر. طيب the second rule negative number plus negative number the result will be negative number. ازاي يعني؟ For example negative 3 plus negative 4 equal. ممكن على فكرة يحط البلس اللي في النص علامة الادينج وممكن ما يحطهاش، الاتنين نفس الانسر نفس الاجابة، عشان في ناس بتتلخبط في النقطة دي. البوزيتيف دي اتحطت او ما اتحطتش نفس الريزلت. طيب انا عندي الفيرست نمبر نيجاتيف اللي هو 3، وعندي second number كمان نيجاتيف اللي هو ال4. في الحالة ديت هعمل 3 and 4 هعمل لهم adding، هعملهم plus 3 plus 4 is equal to 7، وابدأ اشوف الساين بتاعت التو نمبرز ايه. نيجاتيف يبقى انزل نيجاتيف 7، بوزيتيف يبقى بوزيتيف 7. يبقى like signs الاشارات اللي زي بعضها الانسر كمان بتطلع نفس الساين، يبقى positive. لو هعمل له adding لبوزيتيف الريزلت will be positive. طب نيجاتيف هعمل له adding لنيجاتيف the result will be negative. المشكلة اللي بتلخبط الولاد كلها لما يكون different signs. يعني for example لو قلنا negative 9 plus 3 مثلا، احنا قلنا النتيجة ممكن تطلع اما positive اما نيجاتيف اما زيرو. امتى زيرو؟ زيرو ده اسهل حاجة لو كانوا two numbers equal، يعني negative 9 and positive 9 inverse. negative 9 positive 9 is equal to 0. خلاص دي بسيطة. طيب امتى positive وامتى نيجاتيف؟ حسب اشارة ال greatest number او الرقم الكبير. يعني ايه الكلام ده؟ الرول بتقول لي لو انا عندي two different signs احنا هنعمل subtract للنمبرز. طالما الاشارتين مختلفتين انا هنسى اصلا ان في اشارات
واخد التو نمبرز بتوعي اعمل لهم subtract مش adding. يبقى 9 minus 3 is equal 6 sorry. 9 minus 3 6. طيب بوزيتيف 6 ولا نيجاتيف 6؟ مين اللارجست؟ مين الجريتست؟ مين الكبير؟ ال 3 ولا ال 9 بصرف النظر عن الاشارات طبعا؟ اكيد ال 9 greater than ال 3. يبقى انا اخد الساين بتاعت ال 9. ال 9 نيجاتيف يبقى هنزل نيجاتيف، ال 9 بوزيتيف هنزلها بوزيتيف. تاني القاعده بتقول ايه؟ الرول بتاعتي بتقول لي لو انا عندي similar signs زي الاثنين دول كده، لو الاشارات بتاعتي زي بعضها وانا مغمض عيني هعمل بلس للارقام واحط نفس الساين، يبقى 2 and 6 8 والساين هنا بوزيتيف تنزل بوزيتيف. برضو هنا 3 و4 يبقى انا اعمل 3 بلس 4 7 وطالما هنا نيجاتيف وهنا نيجاتيف يبقى هنزل برضو الساين بتاعتي نيجاتيف. امتى يبقى في الحالتين دول عملت ادد عادي، عملت بلس للنمبرز. الحالة الوحيدة اللي هعمل فيها ماينس للنمبرز لما تكون two different signs اشارتين مختلفتين. في الحالة دي هاخد النمبرز لوحدها كده من غير الساينز اعمل لها ماينس، وبعد كده ادور فين النمبر الكبير اخد الساين بتاعته نيجاتيف انزلها نيجاتيف، بوزيتيف هنزلها بوزيتيف. ناخد اكزامبلز كده بسيطة سهلة برضو تاني تثبت المعلومة معانا شوية. 5 plus 11. 5 positive number. 11 positive number. طالما عندي similar signs يبقى أنا هعمل plus للنمبرز. 5 and 11 is 16. وأبدأ أبص على الساين. ال 11 positive وال 5 positive يبقى 16 كمان positive. طيب اللي بعده negative 2 and negative 4. الساينز ايه؟ different ولا similar؟ excellent similar signs. الاشارات زي بعضها يبقى انا هعمل plus برضو للنمبرز، يبقى 2 and 4 is equal to 6. طب والساين انزل نفس الساين، هو مديني 2 نيجاتيف ومديني ال 4 نيجاتيف يبقى انا كمان انزل ال 6 نيجاتيف. دول الحالتين لو كانت similar signs. طب لو different 11 minus 5. ال 11 عندي positive وال 5 negative. في الحالة دي أنا هعمل minus للنمبرز، يبقى 11 minus 5 6. فين النمبر الكبير؟ ال 11 positive يبقى ال 6 هتبقى positive. نفس الطريقة اللي بعدها negative 16 plus 4. الساينز واضحة جدا انها different، واحدة positive وواحدة negative. طالما different يبقى هروح على النمبرز اماينسها من بعضها. 16 minus 4 is equal to 12. فين ال greatest number؟ 16 negative يبقى الانسر عندي negative 12. دي كانت رول خدناها السنة اللي فاتت، بليز نهتم بيها قوي قوي قوي، واللي لسه متلخبط فيها يراجعها ويحل عليها كتير، ولو في اي عندنا مشكلة نكتب في الكومنتس ان شاء الله نراجعها تاني ونحلها تاني مع بعض. ضروري زي ما قلنا يا ولاد علشان السيمبلز اللي هناخدها بعد كده الرموز. طيب الدرس بتاعنا adding and subtracting. السبتراكتنج مفيهوش حاجة بسيطة، كلمتين صغيرين خالص خالص في الآخر. كل الدرس وكل اللي فيه أكتر في الاددنج. نبدأ نتكلم عن الاددنج. الاددنج خدنا فيه حاجات كتير قوي من grade 4. rational numbers اللي هي الفراكشنز زي ما قلنا any number can be written as a fraction numerator and denominator is not equal to 0. طيب لو انا عايز اعمل adding قال لي والله عندي two cases. الفيرست كيس ان يكون الدينومينيتورز عندي unify. يعني ايه unify؟ يعني زي بعضها موحدة. يعني هنا 2 over 7 and 3 over 7. هنا الدينومينيتور 7 وهنا الدينومينيتور 7. في الحالة دي أسهل حاجة ممكن نحلها جاهزة. ما أقدرش أعمل adding ولا subtracting إلا لما يكون عندي الدينومينيتورز اللي عندي unified بالمنظر ده. طيب في الحالة دي أعمل إيه؟ والله في الحالة دي بكل بساطة 7 بتنزل only one time، مرة واحدة بس هنزل 7 وأبدأ أطبق الرول اللي لسه واخدينها similar signs different signs. يعني هنا 2 positive و 3 positive يبقى هنعمل plus، يبقى 2 plus 3 is equal to 5. وطالما 2 numbers عندي positive يبقى ال result كمان will be positive. نيجي للي بعدها 3 over 8 plus minus 5 over 8.
نفس الفكرة، الدينومينيتورز عندي يونيفاي يبقى تنزل مرة واحدة ال 8، بس هنا عندي different signs، ال 3 positive وال 5 negative، يبقى أنا هعمل ماينس، يبقى 5 minus 3 is equal to 2. طيب والساين، قلنا الساين بناخد الساين بتاعت الجريتست نمبر عندي هو ال 5، الساين بتاعته نيجاتيف، يبقى هنحط جنب الفراكشن كده نيجاتيف، يبقى نيجاتيف 2 over 8. نفس الطريقة نبص على اللي بعديها، نيجاتيف 3 over 5 and positive 2 over 5. عيني أول حاجة على الدينومينيتورز يونيفاي، تمام، ننزل ال 5 only one time. الساينز عندي مختلفة يبقى هنماينس، يبقى 3 minus 2 is equal to 1. الإشارتين أو الساينز عندي different، يبقى هنزل الساين بتاعت الجريتست نمبر اللي هي النيجاتيف، يبقى نيجاتيف 1 over 5. برضو زي اللي بعديها هي different signs، ال 5 over 9 عندي positive وال 2 over 9 عندي negative، يبقى ال 9 تنزل مرة واحدة عشان الدينومينيتورز يونيفاي، أعمل minus 5 minus 2 is equal 3. ناخد الساين بتاعت الجريتست نمبر ال 5، ال 5 بوزيتيف يبقى ال 3 كمان هتنزل بوزيتيف. يبقى الادينج لما تكون الدينومينيتورز بتاعتي يونيفاي سهل جدا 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 جدا، بنزل الدينومينيتور only one time واطبق الرول بتاعت الساينز، قاعده الاشارات بالبلس والماينس اللي احنا خدناها من جريد 6 وراجعناها مع بعض دلوقتي. دي الفيرست كيس في الادينج. طيب السكند كيس في الادينج، قال لي السكند كيس لما تكون الدينومينيتورز عندي not unified، مش موحده، مش زي بعضها. لو بصيت على الفراكشن هنا هلاقاه 3 over 5 وال another fraction 1 over 7. انا ما اقدرش اعمل هنا بلس او ماينس طالما الدينومينيتورز ديت not unified. قدامي طريقه من الاثنين، لو تلاحظوا انا كاتبه نفس النمبرز مرتين علشان اوريكم الطريقتين الاثنين. في طريقه خدناها واحنا صغيرين اللي هي ان انا بعمل يونيفاي للدينومينيتورز، ان انا بجيب ال LCM. لو حد فاكر ال LCM lowest common factor، ان انا بشوف نمبر ينفع يتعمل divided 5 و divided 7، هو اللي هيتعمل divided، يعني هو الكبير اكبر منهم علشان يتعمل divided عليهم. فحد يطلع يقول لي سهله دي يا مس، ال 5 وال 7 ممكن ال 35. اقول له تمام كويس قوي، يبقى هخلي الفراكشن الاولاني الدينومينيتور بتاعه 35 بلس، وادي الفراكشن الثاني اخلي الدينومينيتور بتاعه برضو 35، وابدا اشوف قدامي حل من الاثنين. اما اني هبص لل5 واشوف انا عملت فيها ايه عشان تبقى 35، حد هيقول لي عملتها تايمز 7. excellent، يبقى زي ما عملت ال5 دي تايمز 7 اروح كمان فوق واعمل 3 هي كمان تايمز 7، يبقى 3 times 7 is equal to 21. يبقى اما اني اروح للدينومينيتور واشوف كام باي 5 equal 35. طيب او denominator divided denominator times numerator. ايه اللي بتقوليه ده يا مس؟ down divided down times up، down divided down times up. يعني ايه؟ يعني انا لو مش عارف اقدر اقول ال 35 اللي هي مكتوبه down هنا اعملها divided ال 5 اللي مكتوبه down هنا. 35 divided 5 is equal to 7. ال 7 اللي انا عرفتها times up، يعني اعملها times النومينيتور اللي فوق اللي هو 3، يبقى 7 times 3 is equal to 21. تاني بالراحه، تاني، يبقى down divided down والانسر times up، down divided down times up، down divided down times up. 35 divided 5 والانسر اعملها times 3 هتديني 21. زي ما عملت في الفيرست فراكشن او في الفيرست راشونال نمبر هنعمل نفس الطريقه بالظبط في السكند فراكشن. اما اني بشوف 7 تايمز كام عشان تديني 35، او زي ما قلنا down divided down times up، او denominator divided denominator times numerator. يبقى هاخد ال 35 divided 7. 35 divided 7 is equal 5 times up، يعني ال 5 times ال 1 اللي في النومينيتور فوق، 1 times 5 is equal to 5،
يبقى هنروح هنا ونكتب في النومينيتور عندي هنا 5. في الحالة دي أنا عملت خلاص unify. 35 تنزل only one time 35 وأعمل plus 21 plus 5. أخد بالي طبعا من الإشارات، لو إحنا عندنا إشارات مختلفة بنطبق نفس الرولز بتاعتنا اللي خدناها من شوية. 21 plus 5 is equal to 26. Please don't forget to put it in the simplest form. لو سمحت ما تنساش تحطها في simplest form ضروري، لأن إحنا قلنا في أول lesson إن ال rational number must be written in the simplest form. طيب دي ال first way أو الطريقة الأولانية إن أنا أعمل unify لل two denominators وبعد كده أبدأ أعمل البلس بتاعي زي ما اتعلمنا. ال second way ممكن تكون جديدة شوية على بعضنا، طريقة السيزر. إيه طريقة السيزر دي يا مس؟ ببساطة شديدة أنا باخد ال two numbers اللي موجودين تحت في الدينومينيتور دول أعمل لهم times، أعمل لهم multiply. 5 times 7 is equal to 35. تمام، يبقى أنا هفتح fraction بالمنظر ده وعرفت إن تحت عندي في الدينومينيتور 35. بعد كده scissor from down to up. from down من ال 7 نطلع up لل 3. شايفين كده اتجاه الار بتاعنا؟ أعمل إيه؟ أعمل برضو multiply. 7 times 3 is 21. نفس الطريقة 5 times 1. وطبعا اخد بالي من الساينز، يعني دي لو minus 1 يبقى 5 times minus 1، لو دي minus 3 يبقى 7 times minus 3. يعني الساينز معايا في المultiply ضروري جدا. 5 times 1 is equal to 5. وبعد كده هعمل البلس عادي خالص، يبقى 21 plus 5 is equal to 26 وال 35 زي ما هي، ولو في simplify هنعملها. يبقى تاني طريقة السيزر، الدينومينيتورز اخدهم اعملهم ملتبلاي اعرف الانسر بتاعتي. الانسر اللي طلعت بكتبها الدينومينيتور خلاص، وابدأ سيزر from down to up من تحت لفوق. 7 times 3 21. 5 times 1 5. بعد كده اعمل البلس المطلوب مني. اهم حاجة عندي واحنا بنعمل الكلام ده ننتبه قوي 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 للساينز والاشارات بتاعتي. دي two ways ان انا اقدر اعمل بلس وماينس. طب هو بيجيب المسألة very simple بالشكل ده؟ لا طبعا، ممكن يجيب لي حاجات اتقل شوية. يعني for example ممكن يجيب لي حاجات زي كده 2 over 5 plus 3 equal. فالناس هنا تتخض تقول لي مس 3 اعمل فيها ايه؟ دي ملهاش denominator. اقول له لا، بس راجع الفيديوهات اللي احنا قلناها قبل كده مع بعض. احنا قلنا ان اي integer has denominator 1. فهنا 2 over 5 تنزل معايا زي ما هي plus 3 دي عبارة عن 3 over 1. طيب بعد كده همشي بطريقة السيزر عادي اللي لسه قايلينها. 5 times 1 is equal to 5. يبقى الدينومينيتور عندي هينزل 5. scissor 5 times 3 1 times 2. 1 times 2 is equal to 2. 5 times 3 is equal 15. نعمل بلس يبقى عندي 17 over 5. ده طبعا شكل ممكن يجيب لي decimal، ممكن يجيب لي percentage. كل الفكرة واحدة، قلنا كل الكلام ده في الفيديو الأولاني، ازاي أحول شكل البرسنتيج وازاي أحول الديسيمال numbers ل fractions numerator and denominators. اللي مش فاكرهم أو اللي ما سمعهمش يا ريت يراجع الفيديو الأول خالص عندنا في الدرس الأولاني. طيب ممكن يديني حاجة زي كده 3 and 1 over 4 plus negative 2 and 1 over 5. والله السؤال ده ليه two ways ان هو يتحل. ممكن يتحل بالشكل ده وممكن يتحل بالشكل اللي تحتيه اللي احنا هنقول عليه. طيب احله ازاي كده؟ قال لي هنحول الميكسد نمبر لامبروبر فراكشن. ازاي كنا بنحول الميكسد نمبر لامبروبر فراكشن؟ denominator هعمله times الهول نمبر او الانتجر بلس النومينيتور اللي فوق، يبقى 4 times 3 plus 1. 4 times 3 is 12. 12 and 1 is equal to 13. 13 over 4. الكلام ده بلس وادي الماينس بتاعتي. 5 times 2 10. 10 and 1 is equal to 11 over 5.
وفي الحالة دي أقدر أكمل نفس الواي اللي فوق بالظبط، نعملها سيزر. أقول آخد ال two denominators ال 5 وال 4. 4 times 5 is equal to 20. Scissor 5 times 13 is equal to 60. 5 وناخد بالنا زي ما قلنا من الساينز والإشارات. 4 times negative 11 is equal to negative 44. نعمل الماينس بتاعنا يبقى 21 over 20 وكده هنبقى حليناها. أو طريقة تانية إن أنا أحافظ على الهول نمبر بتاعي زي ما هو بالظبط، زي هنا كده 3 هنزلها 3 زي ما هي، النيجاتيف 2 هنزلها نيجاتيف 2 زي ما هي، واخد ال 1 over 4 وال 1 over 5 اعمل لهم يونيفاي بالطريقه اللي قلناها قبل كده. اشوف ايه النمبر اللي ينفع divided 5 و 4 في نفس الوقت، هو ال 20، يبقى هنزل هنا 20 وهنا 20. طيب وبعدين down divided down times up، يبقى 20 divided 4 5. 5 times 1 5. نفس الطريقه هنا 20 divided 5 is equal to 4. 4 times 1 4. طيب وبعد ما اوصل للشكل ده المفروض اعمل ايه؟ قال لي ببساطة شديدة تقدر تحافظ تشتغل مع الهول نمبر لوحده ومع الفراكشن لوحده. ازاي يعني الكلام ده؟ خد بالك بس من حاجة مهمة، ان النيجاتيف دي، لان دي الحاجة الوحيدة اللي بتلخبط الولاد في الشغل، النيجاتيف دي لما اجي اشتغل مع التو الهول نمبر الانتجر ده باخدها معايا، ولما اجي اخدها كمان مع الفور، يعني اخدها مع التو ومع الفور، لازم تروح مع الهول نمبر وتروح مع الفراكشن، ودي التكه الوحيده اللي في الطريقه دي. طيب اخد الهول نمبر اللي هو 3 اعمله مع النيجاتيف 2. 3 minus 2 is equal to 1. بعد كده 5 over 20 minus 4 over 20، يبقى 20 هتنزل مره واحده اهي، وبعدين 5 minus 4 is equal to 1. طبعا هي نفس الانسر بس هو الشكل مختلف، علشان نتأكد نحولها ل improper fraction، يبقى 1 times 20 is equal 20. 20 and 1 يبقى 21 over 20. ايا كانت الواي اللي هتختارها وتشتغل بيها it's up to you براحتك، المهم ان انت تكون فاهمها كويس قوي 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 وانت شغال. دي كان الرولز بتاعت البلس والماينس والاشكال اللي ممكن تبقى تقيله علينا شويه. طيب بعد كده قال لي في properties للاديشن انت درستها قبل كده في الانتجرز وفي الناتشورال نمبرز، والبروبرتيز ديت ماشيه معانا في الراشونال نمبر او الكيو. ايه هي البروبرتيز دي؟ هنعرفهم كده سريعا. اول property عندي اسمها closure property. What's the meaning of closure? Closure in Arabic معناها الانغلاق، بمعنى ادق in any rational number plus any rational number the result will be rational number. ناخد كده for example لو انا قلت 2 over 7 ادي كده rational plus 1 over 7 كده another rational number, the result will be 3 over 7 another rational number. يبقى rational plus rational the result will be rational. ودي مش بتيجي في الويز في المسائل اللي بتحتاج مني طرق، لكن تيجي complete choose كلام من ده. تاني property خدنا commutative. What the meaning of commutative? Commutative in Arabic means إبدال، يعني من حقي إن أنا أبادل. لو بدلت any rational number the result will be the same. يعني لو أنا قلت مثلا 2 over 5 plus 3 over 5 هيها بالظبط لو أنا قلبت وخليتها 3 over 5 plus 2 over 5 الريزلت واحدة هتبقى 5 over 5 is equal to 1. يبقى في الراشونال نمبرز في الاديشن من حقي لو انا احتجت في السؤال اعمل commutative it's okay ممكن اعمل commutative. تالت property عندي اسمها associative property، خدناها قبل كده، في ناس بتنطقها associative it's okay. معناها ايه؟ معناها ان انا لو عندي 3 numbers من حقي اخد any 2 numbers اعملهم plus والريزلت ابدا اعملها plus للثيرد number. for example مثلا لو احنا عندنا 1 over 9 plus 2 over 9 plus 3 over 9
من حقي اختار any two numbers، اي اتنين اعمل لهم associative احطهم جوه practice وابدا اعملهم plus وبعدين الريزلت اعملها plus مع الثيرد نمبر. طب هو انا بختار بمزاجي؟ بختار حسب اللي هيسهل لي زي ما هنشوف بعد شويه في الاكزامبل اللي هناخده. فانا ممكن اخد ال 1/9 وال 2/9 احطهم الاثنين كده مع بعض في براكت كده. البراكت ده يعني انا بقول له انا هعمل associative، انا هعملهم الاول plus، اعملهم plus يبقى 3/9 plus 3/9 تبقى 6/9، وقلنا لازم نكتبها في السمبلست فورم. بعد كده كان عندي حاجة اسمها identity element أو neutral element، اللي هو المحايد زي ما بنقول عليه بالعربي، اللي هو النمبر اللي بيخش الاديشن operation من غير ما يغير فيها أي حاجة، وطبعا كلنا عارفينه اللي هو الزيرو، عشان 0 plus any rational number say 2/7 مش هيغير السؤال، هي لو أنا عملت 2/7 plus 0 the result will be 2/7. يبقى 0 هو ال identity element أو ال additive identity أو neutral element زي ما نسميه، هو النمبر اللي بيخش ال addition operation من غير ما يعمل لها أي change. آخر حاجة عندي في ال properties additive inverse. What the meaning of additive inverse خدناه السنة اللي فاتت. additive inverse يعني المعكوس الجمعي، يعني العكسه. يعني لو انا جيت قلت for example 1/4 ايه الاديتيف انفيرس بتاعها؟ just ان انا بغير الساين، بغير الاشاره بس، يبقى نيجاتيف 1/4. ما قلبش الفراكشن ولا ليا دعوه بالفراكشن خالص، كل اللي بشوفه ان اللي هو مديهوني بوزيتيف يبقى الاديتيف انفيرس بتاعه نيجاتيف، طب ادهوني نيجاتيف يبقى الاديتيف انفيرس بتاعه بوزيتيف. طيب البروبرتيز دي في سؤال بيقول لي use properties، وفي اسئله كده بتيجي تشوز وكمبليت فيها حته ذكاء شويه. تعالوا نشوف مع بعض الاشكال اللي عندنا سريعا. السؤال المعتاد خالص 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 use the addition property او properties to find، استعمل لي الخصائص بتاعه الاديشن علشان تديني الانسر. بليز. شكل السؤال والنمبرز احيانا بيخط. قبل ما تفكر انت هتعمل commutative، هعمل associative، هعمل ايه، be sure that the all number in the simplest form. اتأكد كويس قوي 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 ان كل النمبرز اللي قصادك في simplest form، لان ممكن ده يكون هو المفتاح بتاع السؤال اللي انت شايفه صعب او اللي ممكن تعلي فيه ساعة وهي كان المفروض ما ياخدش مني دقايق. يعني for example لو احنا بصينا هنا هنلاقي ان 6/35 in the simplest form، negative 5/11 simplest form، 19/35 is simplest form, but 10/22 is not in the simplest form. يبقى هنا الكي بتاعي المفتاح اللي اقدر ابدا منه. اعمل ايه؟ كل اللي في السمبلست فورم هنزله زي ما هو، يبقى 6/35 زي ما هي، الكلام ده plus minus 5/11 plus 19/35 plus، وابدا اعمل هنا simplest form. هلاقي ان 10 و 22 ينفعوا يتعملوا divided 2، 10 divided 2 is equal to 5، 22 divided 2 is equal 11. هنا بدأت المسألة تبقى شكلها كده مريح. ليه؟ قال لي علشان بقى عندي 2 denominator فيهم 35 و2 denominator فيهم 11، وده هيسهل عليا اني اعمل commutative، اقرب الراشونال نمبرز اللي الدينومينيتورز بتاعتها زي بعضها علشان لما اجي احل محتاجش اعمل يونيفاي او اعمل ستيبس، يبقى هي جاهزه على طول على الحل. طيب ازاي اعمل الكلام ده؟ تعالوا نشوف كده مع بعض. ابدا انزل ادي هنا 6/35 زي ما هي بلس اقرب لها اللي زيها اللي هي 19/35، وناخد بالنا لو بننقل رقم من مكانه بننقله بنفس الساين، وادي بلس نيجاتيف 15/11 بلس 5/11. المفروض ان انا باجي بقى في الجنب وابدا اقول له ايه هي البروبرتي اللي انا استعملتها. يعني انا استعملت commutative يبقى اكتب commutative وهكذا. طيب بعد الكوميوتيتيف
انا محتاج الحاجات اللي انا قربتها من بعضها دي احطها جوه براكت عشان ابدا احلها، يعني محتاج اعمل associative، فمحتاج اخد two numbers دول جوه براكت لوحدهم ودول جوه براكت لوحدهم. لازم لوحدهم؟ لا، انا ممكن في نفس الستep في نفس الخطوه احط كده هنا كده practice كده بالشكل ده، وهنا another practice بالشكل ده كده، واقول له انا عملت commutative and associative. بكتب له ان انا عملت two properties مع بعض في نفس الستep. اوكي، مفيش اي مشكله. بعد كده ابدا احل اللي جوه البراكت. 6 over 35 plus 19 over 35. طالما الدينومينيتورز يونيفاي تنزل مره واحده 35، وهنا 6 plus 19 is equal to 25 plus هبدا ادخل هنا negative 15 over 11 and 15 over 11. 5 sorry 5 not 15 5 negative 5 over 11 and positive 5 over 11. لو بصينا مع بعض هنلاقي ان هما الاثنين الاديتيف انفيرس بتاع بعض، فلو عملتهم بلس هيبقى النتيجه 0. واجي هنا هقول له الكلام ده جه منين؟ ده جه ان هو عندي additive inverse. يبقى باجي اقول له انا جبت الكلام ده منين. واخر حاجه طبعا اعملهم بلس. طبعا الانسر 25 over 35. اعملها simplify لان الاثنين ينفعوا يعملوا divided 5، يبقى 5 over 7. وما انساش هنا اقول له ان انا جبت الكلام ده علشان الزيرو هو الاديتيف نيوترال element او الايدنتيتي element زي ما نقول عليه. دي كده الطريقه اللي احنا متعودين عليها من جريد 5 وجريد 6 علشان استعمل الكوميوتيتيف والاسوشيتيف والانفيرس والكلام ده كله. اهم حاجه عندي اني احاول بقدر المستطاع ادور على الدينومينيتورز اللي زي بعض، اقربها من بعض علشان تسهل عليا الحل. نوت صغيره قوي بس مهمه جدا. احنا كبرنا واسئله الكومبليت والتشوز بقت اهم من الاسئله اللي فيها ستيبس، نظرا لانه دايما يحط لي فيها حاجات فيها تكات ذكاء شويه، تشغيل عقل شويه، فناخد بالنا قوي من اللعبه دي علشان ما نقعش فيها. فمثلا هنا يقول لي negative 2 over negative 3 is، نبين كده مع بعض، negative 2 over negative 3 is the additive inverse of the number كذا. يعني هو مديني النمبر وبيقول لي ده additive inverse لايه؟ بمعنى ادق انا عايز الاديتيف انفيرس بتاعه. فالناس بتشوف نيجاتيف يبقى بوزيتيف، يبقى انا هحط 2 over 3. اقول له معلش ما تستعجلش، خد بالك افهم الاول اللي هو بيديهولك، ولو في حل حله وبعد كده دور على المطلوب. يعني ايه يا مس احله؟ يعني انا عندي نيجاتيف فوق ونيجاتيف تحت اوريدي خلاص بيروحوا مع بعض، يعني ده اصلا عباره عن 2 over 3. انا عايزه اجيب الاديتيف انفيرس 2 over 3، يبقى الانسر بتاعتي نيجاتيف 2 over 3. يبقى حل الاول وافهم اللي مديهولك وبعد كده تعالى قول لي الانسر بتاعتي. اللي بعدها the additive inverse of 3 over 5 power 0 is not. عايزه الاديتيف انفيرس للراشونال نمبر ده. قلت له انا فاكر من جريد 6 لما بدانا ناخد الباور ان any number power 0 is equal to 1 except 0 power 0. طبعا 0 power 0 is equal to 0، لكن اي number والباور بتاعه او الاندكس بتاعه فوق 0 يبقى الكلام ده كله كده على بعضه equal 1. يعني انت عايزني اجيب الاديتيف انفيرس لل1 يبقى نيجاتيف 1. صعبه دي؟ طيب نشوف اللي بعدها. the additive inverse of negative 1 over 4 power 0. يا مس يبقى 1. ليه 1؟ ما هو اصل ده equal negative 1. جبنا منين نيجاتيف 1؟ معلش يعني احنا لسه قايلين حالا any number power 0 is equal to 1. حتى لو كان نيجاتيف حتى لو كان نيجاتيف بوزيتيف مش هتفرق معايا. اي number power 0 equal 1 except 0 باور 0. ايوه كده برافو عليكم، except 0 باور 0 هي الحاجه الوحيده اللي equal 0، يعني الكلام ده equal 1. طيب
يبقى الاديتيف انفيرس بتاع ال1 نيجاتيف. برافو عليكم، نيجاتيف 1. طيب the additive inverse of absolute negative 2 over 7. absolute negative 2 over 7. ايه الابسوليوت؟ حد فاكره؟ ايوه برافو عليكم، الابسوليوت ده حاجه خدناها السنه اللي فاتت برضو. بتقول لي ده كده الابسوليوت اللي هو الخطين دول، بتقول لي ان اي نمبر جوه الابسوليوت يخرج بوزيتيف، سواء جوه بوزيتيف او نيجاتيف لازم يخرج بوزيتيف، يعني ده اصلا عباره عن 2 over 7. يبقى اجيب الاديتيف انفيرس بتاعه يبقى نيجاتيف 2 over 7. اخر حاجه عندي بتقول لي the additive inverse of the number 0. 0 is neither positive nor negative، وبالتالي ملوش inverse، الانفيرس بتاعه هو 0 زيه، neither positive nor negative. ننتبه كويس قوي في الحاجات دي، لازم لما يديني question في الكومبليت والتشوز افهم السؤال كويس قوي قوي قبل ما اجري احل. اخر بارت عندنا علشان نخلص الدرس هو السبتراكشن اوبريشن او عمليه الماينس. في السبتراكشن ما عنديش شغل كتير خالص خالص خالص. السبتراكشنز اولا ما فيهوش البروبرتيز اللي احنا خدناها، يعني ما ينفعش كوميوتيتيف، ما ينفعش اعمل اسوشيتيف، ما فيش حاجه عندي اسمها subtraction inverse ولا subtraction identity، ما فيش الكلام ده. الحاجه الوحيده اللي بتنفع معايا هي الكلوجر، يعني لو انا عندي rational number minus rational number the result will be rational number، فكل البروبرتيز ما بتنفعش مع السبتراكشن ما عدا الكلوجر. طيب الطريقه او الواي نفس الواي بتاعت البلس بالظبط، بنفس الرول، بنفس الطريقه بتاعت الاشارات، حاجه صغيره خالص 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 هنقولها هي دي اللي ننتبه لها. نشوف كده اللي مكتوب معانا عشان نفهم ايه المطلوب. اول حاجه 5 over 9 minus 2 over 9. طبعا احنا قلنا في الاديشن ان لازم يكون عندي الدينومينيتورز يونيفاي، ولو ما كانوش يونيفاي اتعلمنا ازاي الطرق اللي بنعمل بيها اليونيفاي، نفس الطريقه بالظبط مع السبتراكشن مش هتغير فيها حاجه. فانا هنا بكل سهوله الدينومينيتورز عندي 9 فتنزل 9 مره واحده، وابدا اشوف الساينز مختلفه، ال5 بوزيتيف وال2 نيجاتيف، يبقى انا هعمل ماينس للنمبر، يبقى 5 minus 2 3، وابدا اشوف فين الساين بتاعت الكبير. ال5 الكبيره بوزيتيف يبقى 3 هتنزل بوزيتيف. ايه ده يا مس؟ ده نفس الرول بالظبط بتاعت البلس، بالظبط زي ما هي. نكمل اللي بعدها minus 3 over 7 and minus 4 over 7. هننزل ال 7 only one time ونبدأ نبص. التو نمبرز نفس الساين، طالما نفس الساين يبقى هعمل بلس لل 3 ولل 4 يبقى 7، وانزل نفس الساين بتاعتي اللي هي النيجاتيف، يبقى نيجاتيف 7 over 7 it means نيجاتيف 1. الحاجة الوحيدة اللي مختلفة هي اللي جاية دي. لو أنا عندي إشارتين ورا بعض، شايفين في هنا إيه؟ في ماينس أهي وبعديها في براكت. الماينس دي بتخش تغير لي اللي جوه هنا، فاللي جوه ده لو كان ماينس يبقى بلس، هما الاتنين كده يندمجوا مع بعض ويطلعوا لي ساين جديدة خالص. الساين دي إيه؟ عكس اللي جوه هنا. لو اللي جوه هنا نيجاتيف تبقى بوزيتيف، طب لو اللي جوه بوزيتيف تبقى نيجاتيف، يبقى النيجاتيف اللي بره دي هتندمج مع الساين اللي هتيجي بعدها وتغيرها، وبالتالي المسألة يبقى شكلها ايه؟ أول حاجة نيجاتيف 3 over 8 زي ما هي. طيب وهنا النيجاتيف هتخش تندمج مع النيجاتيف اللي جوه، الاتنين يتحولوا يبقوا بوزيتيف. النيجاتيف غيرت النيجاتيف اللي جوه وحولتها لي بوزيتيف. طب ليه حولتها لي يا مس؟ حاجة هناخدها لسه في الملتبلاي، ان هنا في علامة تايمز مستخبية، وقاعدة الساينز في التايمز بتقول لي ماينس ملتبلاي ماينس الريزلت هتكون بوزيتيف. لسه هناخدها بعد شوية ان شاء الله في الدرس اللي جاي، لكن لحد دلوقتي لو انا عندي ماينس وفي بعدها براكت كده وفي ساين جوه، هنغير اشارة اللي جوه، هشيل الماينس دي بقى خالص كأنها مش موجودة واغير اشارة اللي جوه، فاللي جوه لو ماينس ينزل بلس، لو اللي جوه بلس ينزل ماينس، وادي ال 5 over 8، وبعد كده اكمل الستبس بتاعتي العاديه خالص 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 اللي احنا اتعلمناها. طيب الاشارات عندي مختلفه، تمام. هننزل ال 8 only one time.
طالما الساينز بتاعتي مختلفة يبقى هنعمل minus 5 minus 3 is equal to 2 واشوف الساين بتاعت الكبير. ال5 هي الكبيرة positive يبقى ال2 هي كمان هتكون positive. دي بس الفارق الوحيد بين السبتراكشن اوبريشن والاديشن اوبريشن. بكده نكون خلصنا الدرس بتاعنا lesson 3. اشوفكم ان شاء الله على خير في lesson 4. Goodbye. See you soon.